السلام عليكم حبيباتي في الله، كي دايرين؟ كنتمناو تكونوا كلكم بخير واموركم هانيه. قبل ما نبداو لابد ان نفتتحوا هذا الفيديو بالصلاه على النبي عليه الصلاه والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. شهر رمضان هو فرصه عظيمه ومنحه الهيه، فما تضيعوش البنات هاد الشهر في المسلسلات والشهوات. هاد 30 يوم دغيا كطير، استغلوا هاد الايام المباركه في العباده والقران والالحاح فيه، لان الدعاء في هذا الشهر الكريم مستجاب. اي دعاء درتيه بنيه خالصه ونيه خالصه، ربي سبحانه وتعالى باذنه كي يستجب. كوني متاكده. فاللي بغات تزوج عندك هذا الشهر العظيم فيه هو فرصه ذهبيه. ديري كل الاسباب اكيد الشرعيه، وغتشوفي باذن الله تعالى في ايام معدوده الرزق غيجيك من حيث لا تحتسبي. فجبت لكم واحد الفائده كيديروها البنات بزاف في رمضان للزواج، وخصوصا في العشر الاواخر د رمضان. يعني في العشر الاواخر كيديروها بزاف هاد البنات. هاد الفائده هذه هي انك قبل صلاه العصر كتصلي 2 ركعات لله تعالى على نيه الزواج، وكتدعي ربي يرزقك بالزوج الصالح. وانت في بلاصتك تاخدي قرعه الماء وكتحليها وكتقربيها لفمك وتقراي سورة الفاتحة مرة واحدة، سورة الشرح 7 مرات، والآية الكريمة ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا 7 مرات، والآية الكريمة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين 7 مرات، والآية الكريمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما، هي كذلك 7 مرات. صافي كتسدي القرعه وتخليها عندك. ولا مشيتي بالليل التراويح ديها معاك هي وشي كاس، وقبل ما تبدا الصلاه عطي الناس يشربوا من داك الماء كصدقه على نيه الزواج. فكتدي اجر كبير عند الله، وكتكون هاد الصدقه فاتحه خير عليك وبشرى ليك ان شاء الله بالزواج، لانه كل شيء في النيه واليقين. يعني اليقين ديالك خصو يكون كبير كبير وقوي في الله عز وجل. وإلا ما كنتيش كتمشي للتراويح ممكن تعطي الام ديالك ولا الاخت ديالك، كذلك الاب ما فيها باس يدي يعطيه داك الماء وهو يفرقوا بنيه الصدقه. انتي راه في النيه الداخليه نيه الصدقه بالزواج، او الاخ ديالك راه يقوم بالمهمه في بلاصتك. فكل شيء بالنيه وعلى نياتكم ترزقون، والنيه ابلغ من العمل. فهاد الايام العظيمه بزاف ومباركه، الجوامع في رمضان سبحان الله كيكونوا عامرين، وكيكون الذكر والخشوع والقران والصلاه والصدقه. فاستغلوا هاد الايام المباركه اللي درتيها في هاد الايام راه كتقبل باذن الله تعالى. استغلوا هاد الايام اللي بصراحه هاد الفرصه كتكون في العام، الشهر في العام. استغلوه، وإن شاء الله ربي غيرزقكم بكل ما كتمنوا في القريب العاجل من حيث لا تحتسبون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.